السلام عليكم، مرحبا شباب. طبعا مثل ما تشوفون عندي ذني طيور حب، هذا القفص مالتهن، هاي المحميه. طبعا المحميه كم متر بدر؟ 3.5 ب2.5. المحميه 3.5 ب2.5، مثل ما تشوفون ما شاء الله حجم كلش حلو، وما شاء الله هذني الوان كلش حلوه، القفص كلش كبير. طبعا اعتقد هذا القفص ياخذ له بال 50 زوج، مو بدر؟ 100 زوج. تقريبا بال 100 زوج، بال 50 زوج. شوفوا الترتيب، ترتيب القفص فد شيء خرافي. شوف ما شاء الله هذني شلون حلوات، اللهم صل. القفص 3 و44، والعرض مالته متر و75. ايه. شوف ما شاء الله الالوان شلون حلوه، طايرين بالقفص براحتهن. طبعا احنا نخلي ورد بالقفص حتى القفص يصير بشكل حلو. هذا الباب، تفتح الباب، بسم الله، وتطب عليهن. هذا الدخل مالتهن. وهذا الدخل مالتهن. طبعا بدر، ايش قد يصرفن بالشهر؟ يعني يصرف كمية مو هواي. يعني كم كيلو يصرف تقريبا؟ ثلاثة صار لي شهر بيهن كيلو ما خلصنا. شوف. هذا الكيلو مالتهن، هذا الدخل مالتهن. ومربحات لو لا؟ لا، خير من الله. هسه بالشهر العاشر يبدا موسمهن ان شاء الله. ان شاء الله. والرزق على الله. ان شاء الله. هذا مالهن، هاي كل بين يوم ويوم ابدل المي مالتهن، وهذا الدخل مالتهن. هاي ما شاء الله هذني الوان كلش حلوه طايرين، يعني تقدر تطب وياهن، تفتر وياهن، الوان كلش حلوه لان مثل ما تشوفون ما شاء الله. طبعا شباب هذا القفص ياخذ بال 50 الى 100 طير، فان شاء الله راح يسويهن 50 او 100 طير، وراح نصورهن لكم ونقول لكم ايش قد يصرفن ما يصرفن، بيهن خساره بيهن ربح. فتابعوا الفيديوهات واشتركوا بهالقناه حتى ان شاء الله نصور لكم الفيديوهات الجايه بهذا الاسبوع بعد ما نسويهن 50 طير او نسويهن 100 طير. فصلوا على محمد واشتركوا بهالقناه، ووصلنا لنهايه هذا الفيديو. استودعكم بحفظ الله والسلام عليكم.